ازيكم يا حلوين، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي اتم صحه ونعم الله. مبدئيا كده يا حلوين، زي ما احنا متعودين ما ننساش بقى نصلي على النبي. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيب الله. النهارده بقى يا حلوين هنعمل الكيك الشاي اليومي العادي. هنعمله باتنين بيضه بس. هقولك ازاي يطلع معاكي مرتفع كده بدون اي فراغات. بصوا كيك مظبوط جدا. هقولك على التكات اللي هتنجحه معاكي ان شاء الله. يلا بينا يا حلوين نشوف حضرناه ازاي. اول حاجه كده معايا اتنين بيضه، عليهم ظرف من الفانيليا، كوباية من السكر، 3/4 كوباية زيت. هضرب بقى الخليط ده كويس جدا ومعلقة كبيرة من الخل. الخل بيساعد معاكي ان الكيك يطلع معاكي فاتح. هضرب بقى الخليط بتاعي ده كويس جدا في الخلاط لحد ما اللون بتاعه يفتح تماما. ومعايا كوباية لبن بتغلي بس مش هضيفها دلوقتي. اهم حاجة تضربي الخليط ده كويس جدا. يا ريت بقى يا حلوين لو وصلتوا معايا لحد هنا متنسوش اللايك الحلو منكم والكومنت عشان ارحب بيكم، والاشتراك طبعا في القناة لو انتي لسه جديدة معايا. اهو كده ضربت الخليط بتاعي كويس جدا. جبت كوبايتين دقيق، نخلتهم كويس جدا ونزلت عليهم بالخليط، وكوباية لبن سخنة بتغلي. تكوني لسه طافية عليها من النار وما تقلقيش خالص، العجينة مش هتستوي معاكي ولا اي حاجة. بجد بيخلي الكيك يطلع معاكي طري جدا وبدون اي فراغات. كيك كده ناجح ان شاء الله من اول مرة. لحد دلوقتي كده انا لسه ما ضفتش الكيك شيف. في المرحلة دي بقى هضيف الكيك شيف. لما بتضيفيه اخر حاجة معاكي كده الكيك بيطلع معاكي مرتفع جدا. والناس اللي بتشتكي ان الكيك بيهبط منها، لما يستوي في الفرن سيبيه شويه كده حوالي قد 10 دقايق في الفرن كده، وسيبي الفرن مفتوح. الكيك عمره ما يهبط منك. هو القوام ده المظبوط جدا، ولا تقيل ولا خفيف. شايفين يا حلوين؟ عشان تاخدي الكيك معاكي طري جدا وهاشش كده. ما تقليش العجينه عشان الكيك يطلع معاكي هاشش. هدخله بقى يا حلوين على الفرن على درجه حراره 180 لمده كده 40 دقيقه، بيكون استوى معايا وبقى بالشكل الحلو اللي انتوا شايفينه ده. هو معايا سبته يبرد تماما وابتديت اقطعه. شايفين ما شاء الله باتنين بيضه بس، وشايفين الكيك مرتفع قد ايه. بصوا ما شاء الله صينيه الكيك ما فيهاش ولا غلطه، بدون اي فراغات، والسكر بتاعه مظبوط جدا. بصوا كيك متماسك بالطريقه دي، عمر ما الكيك يهبط منك. اتمنى بقى يا حلوين تجربوا بنفس الطريقه. ولو عجبتكم بقى الطريقه، كيك سفنج زي ما انت شايفه كده، واللون بتاعه فاتح جدا. ونسيت اقولك السكر لما يكون فاتح بيساعد معاكي ان الكيك يطلع معاكي فاتح. اتمنى بقى يا حلوين تجربوا بنفس الطريقه. ولو عجبتكم طريقتي ما تنسونيش بقى في اللايك الحلو منكم والكومنت عشان ارحب بيكم، والاشتراك طبعا في القناه لو انت لسه جديده معايا. نتقابل في فيديو جديد يا حلوين في حفظ الرحمن.